ايكو ماج. رجعنا في الجزء الأخير الإيكو ماج. الجزء الأخير باش نخصوه لصالون تونس للمساعد تونيزي إليفاتور 2016 إليفاتور دونك تونس للمساعد 2016 الصالون اللي يصير ما بين 23 و 25 دونك البارح اليوم وغدوة 25 نوفمبر في مقر لوتيكا في حي الخضراء. حاضر معنا سي مجدي زركونة مدير عام شركة سيرفيكوم. مرحبا بك سي مجدي. دونك انتم من بين المسوقين والصانعين كذلك للاسانسور في تونس. صالون اول مره هذه اول اديسيون. الهدف منه بسرعه قبل ما نمشيو الجوهر الموضوع. الهدف منه هو كما اي معرض بروفيسيونيل التعريف بالانترفونون في تونس للحرفاء وزاد باش يقرب وينظم الاكتيفيتي زاد. دونك المشاركه كانت من خلال سيرفيكوم. انتم مصنع وكذلك موزع للاسانسور لكن كذلك كانوا قداش العارضين تقريبا؟ Bon, c'est un petit salon, hein. C'est la première édition. Il y a à peu près une dizaine d'exposants, distributeurs, installateurs. Où il y a eu la présence de l'INORPI, donc la norme dans les ascenseurs. Il y a eu présence de la TFP, à travers un centre de formation professionnelle, le premier en Tunisie en ascenseur, qui je crois qu'il a démarré il y a un an. Donc بالنسبة للتكوين العمال التقنيين اللي يخدموا سواء في التركيب ولا لا مانتونونس سي سا؟ Voilà, exactement. واللي حل ما عندوش برشا. دونك قبل كيفاش كانت الامور؟ بون كان ثم مكاتب اخرين اللي هما بلو بوليفالون معناها الكتريسيتي وكل شيء مي عندهم تقام تيت سيكسيون. مي الحقيقه معناها مالوغوزمون رغم اللي الميدان نتاع المصاعد معناها كبر بالكدا المده الاخرى السنوات الاخيره وكل شيء مازال ثم نقص كبير في التكوين معناها مالوغوزمون في تونس في المارشي ترافاي ثم دي دومين وثم اكسي وثم دي دومين اللي ناقصين معناتها ريغوليرمون on cherche à recruter on n'arrive pas à recruter ولا on trouve pas les gens bien formés pour ça. دونك كما بعض القطاعات الأخرى زاد اللي في حاجة اليد العاملة والعمال متكونين في أكثر من مجال. نحل قوس مثلا في قطاع البلور اللي لحد الآن مازال ما فماش ان سونتر دونك مركز متاع تكوين للشبان في القطاع هذا رغم اللي فما طلب كبير في الموضوع هذا. نرجع للمصاعد. بالنسبة للاسانسور في تونس يظهر لي عندكم شوية المشاكل متاع تقريبا كل القطاعات الأخرى اللي هي المنافسة متاع السوق الموازية والا خلينا نقولوا نتاع لي برودوي اللي يدخلوا وما همش موافقين 100% للنور. Oui, bon, هي مش بالضبط السوق الموازي خاطر c'est par rapport c'est un secteur formel معناها ما ثماش des ascenseurs معناها في المارشي نوار mais par contre le marché n'est pas bien régulé. donc d'ailleurs نحن عملنا سي احمد بن عرب المدير نتاع المعمل نتاع سيرفيكوم نذكر نحن اوني لي سول فابريكون معناها en Tunisie en Afrique du Nord. عمل معناتها كونفيرونس اليوم ومداخله وفسر فيه شنو ليفولوشن تاع لي نورم في تونس وفي اوروبا ايتترا. donc la norme tunisienne تاع les ascenseurs elle date depuis les années 80. Alors que depuis, il y a eu la norme 81.1 européenne qui date des années 90, où on est en train d'observer une nouvelle norme qui va être déployée en Europe à partir de septembre 2017. اللي بدها باش تحسن برشا في الظروف تاع العمل نتاع لي تكنيسيان وزاده في الكونفور بالنسبه لليوتيليزاتور مي سورتو باش تنظم السوق. انا هوني سي تري امبورطون كبلاد تونس رغم اللي معناها مانيش اوروبا معناها بلاد صغيره مي سي تري امبورطون pour qu'on fasse attention باش التوانسه يتمتعوا بجوده باهيه في المصاعد. لي تكنيسيان تاعنا اللي راكبوا يبداو عندهم سيكوريتي خاطر سي ان دومين تري ريسكي tous les jours il y a des accidents graves avec des décès etc. دونك باش يبدا المصاعد اللي راكبوهم يبداو معناها ذو مواصفات مطابقه للنورم الباهين فهمت. دونك اليوم قاعدين ندخلوا معناها كونتريمون دوتر دومين وسي بيان ريغولي في تونس مثلا في الكليماتيزاسيون والشوفاج تم السيتيم معناها تدخل لما تعمل سيرتيفيكاسيون في لي لابوراتوار نتاع السيتيم. بالنسبه للاسانسور لا في التليكوم ثم سيرت في الاسانسور لا معناها سي سور معناها سور دوكيومون سور ان دوسي ديكزيكوسيون وتصير من بعد ابوستيريوري بعد الانستالاسيون. دونك سكي في المده الاخرى كمان il y a beaucoup de recrudescence de concurrence un peu
entre guillemets déloyale parce qu'on ramène des ascenseurs de Turquie ou de Chine ومعناها الكاليتي نتاعهم اضعف etc. دونك احنا المواصفات التونسيه نتاعنا من عام 80 اي اونكور عندنا سلعه تدخل في البورد اللي هي ميم با موافقه للمواصفات التونسيه نتاع عام 80. فوالا كو دير معناها شنو التطور اللي صار من عام 80 لليوم. alors que le système de normes معناها نشوف البلدان المتقدمه كيفاش تحمي المصنعين نتاعها في بلدانها ترافير لي نورم. مثلا اوروبا علاش تعمل لي نورم سي فري بور بوكو دو كونفور في لوتيليزاسيون باش تحسن لا كاليتي الجوده ايتترا والسيكوريتي مي زاده باش انا معناها مصنع بعيد جاي من بلاد اخرى ارخص وكل شيء تحبوا يعمل فور كبير بوغ ادابتي للنورم نتاع البلاد هذيك. دونك يحميوا ويشجعوا المصنعين نتاعهم. ماذا بينا في تونس نحن اون لا شانس ديتر ا اون اور دو طون من اوروبا وكل شيء. معناها حتى كان تكنولوجي ان تيرم دو تكنولوجي مازلنا يعني راتراباج موجود لازم وكل شيء. مي كيس كي نوز امبيش دو كوبيي ولا دو سويفر لي با نتاعهم اون بينيفيسي من لي نورم نتاعهم هما والكاليتي نتاع الماتيريال نتاعهم. شكون ينجم يراجع المواصفات هذه وهل القرارات فيما يخص التوريد؟ سي اون فولونتي بوليتيك. معناها لازم نحن الساعه اول حاجه بون مالوروزمون اوني لي سول فابريكون مي ان شاء الله يوليو اخرين ولا حتى نحن بدنا اوني اون تران دو كونستروير توت ان ايكو سيستيم دي سو تريتون يصنعوا لنا حاجات وكل شيء ان شاء الله. بوكوا با دوت خاطر نحن البيوت نتاعنا نتذكر اللي هو مش كان تونس خاطر سي ان مارشي بتي de 1000 ascenseurs par an à peu près un marché de 50 millions de dinars par an. Mais c'est l'export qui nous intéresse. On est en train de construire un peu un leader régional. قاعدين نصدروا déjà les ascenseurs tunisiens للجزائر والمغرب وان شاء الله début de l'année il y aura une bonne nouvelle. On a exporté en Europe le premier ascenseur tunisien. Donc باش نذكر الحكايه هذه. Donc les intervenants نحن لازمنا زاد ناخذوا معناها notre courage à deux mains ونفهموا ونوريوا etc etc. mais زاد les intervenants الاخرين هما وزاره التجاره والصناعه لي نوربي اللي هي منظر وكلنا مع بعضنا مع لي انستالاتور والايكو سيستيم نحاولوا ما ينفع بلادنا وامورنا. فهمت. بالنسبه للاسانسور الدنيا قاعده تتطور اكيد في السنوات الاخيره. شنو هما لي ديرنيير توندونس؟ شنو اهم لي تكنولوجي جدد اللي قاعده تبدل ان بو لا دون في لي اسانسور؟ Voilà, qui m'attarde avec toute la révolution qui est derrière Internet of Things. Tous les objets vont être connectés sur Internet, ou كل شيء. Donc l'ascenseur ماهوش باش يخالف الحكايه هذه. Surtout que c'est un équipement pour les professionnels et à haut risque. المانتنس بتاعو مهمه etc. Donc ثم tendance كبيره pour que tous les ascenseurs soient connectés sur Internet et qu'on va vers de plus en plus de maintenance, de contrôle et surtout de maintenance prédictive à distance. معناها مش لما الاسانسور يتيح ان بان باش نمشيو نصلحوه مي à l'avance etc. وهوني نحن سيرفيكوم زاد اون ان تران دانفستير دون سا. نذكر اللي نحن تو التو دانتيغراسيون تاعنا معناها 35% من الاسانسور مصنوع في تونس. والبروجي دو ريشيرش اي ديفلوبمون كبير نتاعنا تاع 2017 هو اون فا انتيغري سكون ابل لارموار الكتريك اللي هو لو سيرفو دو الاسانسور كي كوموند لو موتور يقول له اطلع اهبط etc. الارموار الكتريك هذه هي اون فا اسيي معناها دو لا كونيكتي سور انترنت et de faire beaucoup de choses. معناها يولي الحريف يشوف على التليفون ولا سمارت فون نتاعو الاسانسور تاع الهابط تشوف الهيستوريك نتاعو الكل. ماك تعرف الاوراق تضيع ونحن التوانسه ماناش قويين برشا الحكايه هذه. تو سكي الكترونيك بوتيت سي ميو تشوف الهيستوريك الكل سي بلو سامبل سور اون ابليكاسيون فوالا اندرويد ماهيش حاجه صعيبه برشا. ان شاء الله عندنا الكفاءات في تونس لازمنا جوست اون لي كاناليز. هذا وقتاش في تونس؟ نحن اون تابل ان شاء الله فان 2017 fin 2017 يولي عندنا امكانيه كونه لاسانسور بون ابليكاسيون هو موجود ديجا مي سي اون اوبسيون. لا نحكي في تونس. في تونس نحن اون فا اسيي خاطر اون كروا بوكو على انترنت وعلى المانتنونس ا ديستانس خاطر سي ان انفستيسمون ماهوش خساره معناها يربحك الفلوس خاطر من بعد تو فا ديمينوي لو نومبر دانترفونسيون لي ديبلاسمون دي زيكيب اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك نحن عاملين سا فا اتر مش اوبسيون معناها حاجه في الستاندار نتاع لي اسانسور نتاعنا ان شاء الله. معناها ماك تعرف ريشيرش ديفلوبمون اتسيتيرا. toute une équipe très solide في البارتي ميكانيك في البارتي الكتريك معناها في البرنامج نتاعنا اخر 2017. قلت لي السوق التونسيه ذويقه قداش تقريبا؟ قلت لي 1000 اسانسور سي سا تقريبا قداش رقم المعاملات تاع القطاع؟ بين عام وعام ما بين 800 و1000 اسانسور وقرابه 50 مليون دو دينار تونسي. 50 مليون دو دينار 50 مليون دينار في العام. قداش يشغل تقريبا القطاع ما بين الصنع والمانتونونس والتركيب؟ كما قلت لك نحن المصنع الوحيد توا فهمت.
Donc, bon, j'ai pas des chiffres exacts, mais انتم مثلا بالنسبه للتصنيع قداش من نحن الكل on est une centaine de personnes ما بين التسويق وتركيب وكوميرسياليزاسيون وريشيرش ديفلوبمون وكونسيبسيون. واضح. شكرا ليك سي مجدي زركونه. دونك غدوه النهار الاخراني نتاع الصالون تونيزي اليفاتور 2016 غدوه في اليوتيكا في حي الخضراء تلقاو المنظومه كامله نتاع لي اسانسور. دونك الصانعين انتم الصانع الوحيد دونك بالنسبه لسيرفيكوم اللي يركبوا لونتروتيان والمنظومه كامله نتاع لي اسانسور في تونس. بالتوفيق سي مجدي زركونه مدير عام شركة سيرفيكوم. هكا نكونوا خلصنا الاخر ايكوماج لليوم. تحيه انيس الجويني قبله كان معنا احمد بالخوجه في الاخراج. تحيه لمروه الكوكي في الاعداد والتنسيق. سعيد جدا بمرافقتكم. وليد برحومه من 4 ل7 نتقابلوا غدوه في الفيرسيون كورت ديكوماج. دونك غدوه ان شاء الله من 4 ل6 قبل ما نخليو المكان لطارق مراد في كبار الحومه. انا باش نخلي البلاصه لمحمد الهادي بولعابه في ايكو سبور. ومن بعد منال الغربي ترافقكم من 7 ل8 في ويب جورنال. صباح الخير الناس الكل. قد سمعونا على اكسبريس اف ام. باي باي.